ونطلع لتقرير مهم جدا، وتقرير في افتتاح مطعم الممثلة بدرية طلبة والزميل مصطفى هنداوي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعلى الاهلاويه فين؟ راح يلي حبتي. يلا لا يلا لا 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 صور لا ايوه يا جماعه نجم مصر بدريه بره عايز ينفع كده يلا البنات لا تعمل حكايات لا اشتغالات لا هي معاها حوارات والله لا الف مبروك، المكان تحفه ورائع وشيك قوي وجميل، والافتتاح كان حلو، والناس جايه هنا بحب لانك انت محبوبه جدا والناس كلها بتحبك. ألف مليون مبروك يا بدارة، وإن شاء الله عقبال الفروع كتير جدا ونبقى مع بعض وفي ظهر بعض. ألف مليون مبروك وإن شاء الله بفتح خير عليكي. بقول بدارة ألف مليون مبروك. المطعم اللي في التجمع، ويا رب يبقى فيه 2 و3 و4 على مستوى الجمهورية كلها. والله انا ما كنتش متوقع بصراحه الحفله هتطلع بالمنظر الجميل دوت. شكر خاص للفنانه بدريه طلبه والناس اللي شرفونا واستاذ ابو على المسرح. والله الفنانه بدريه طلبه كانت جميله جدا ان هي جت ما شاء الله وعملت افتتاح جميل معانا. ان شاء الله هيبقى احسن واحسن يعني الايام الجايه. هو اولا احنا مؤسسين البراند في فنلندا من سنه 2010. بناء عليه احنا بقالنا هنا سنه في مصر. انا وميريكا، انا صاحب الشركه. الحمد لله، ربنا يا رب يوفقنا انا وشركاتي في مطعمنا بلاك هارت اللي في التجمع، اللي في شارع 90 ده اعلان رسمي مول الحمد. انا متواجده باستمرار ومبسوطه قوي بالشركاء اللي معايا. ناس يعني انا معاهم معتبر ضيفه شرف، يعني هم اللي بيعملوا كل حاجه. دكتور الحقني